مهما كان الدنيا بتقسى تدي قفاها وتلعب بينا مهما كان. شو جدي فيني جدي هناك قدرت جدي. دي بعدها. بعد شنو؟ بعد ما تجدع. بشيل الموز. عشر الموز. قشر ماس. وناس سترتي وناس عرضي. انا بالليل بتفتنا يا لصقه. الله يستر. يا سمينه. سمينه. يلا الحاجات دي ما بيستأذنوا فيها يا لصقه. سبحان الله. ان نتابع البعض يا الحوار. جيب البعض هاي. واسي هذا معي. اسمه منو؟ اسمه منو؟ هدى. قال لك. طمنيني بالموافقة. أنا والله نزل لك الدكان ده كله مهر. ما لازم نتعرف لكن في الأول يا بيبي. بيبي. وشوف الناس الدجالين، شوف أختك الدجالة اللي عاملة فيها بتاعت ودع وكلام فارغ. البلد دي حلها واحد بس. إماني ميري ده قام شال الإنجليز ديل وسجنهم ورماهم في السجن كده مؤبد، أصلا ما بتمشي لقدام. أنت عارف إن أنا البنت الوحيدة عند أمي وعايز تقول لي نعرس عرفي؟ يا أخي يا أخي يا أخي وحي الناس وداير الرئاسة وأنا داير الرئاسة. أنت يا هنا الرئاسة دي ما طالقة ساي. شوف يا عم. الرئاسة دي عندها مقوماتها، عندها ناسها. هي المخابرات عديل ولا ناس ال CMM؟ لا ال CIA معلش. ايوه ومقرهم شنو؟ السوق الشعبي. قروش؟ لا والله. الموضوع ده ما دام بخص دار الايتام نحن ذات مساهمين معكم فيه ان شاء الله. برضو بنحلم. أمي كملت الأكياس كلها. بقشر ماس. برضو بنحلم. بقشر ماس. يعني انت ممكن شنو؟ ممكن تشتري تاني. ايوه اول حاجة يكون لك تمويل. خليها كديزه. خليها في حلها. اسمع الكلام ده كلام مهم شديد يعني. تشاهدون في رمضان.